يلا. احمد دخيلك روح شوف مرتك. ايش في؟ الحكمدار بعت عناصره من الدرك واجوا اخذوها بالزور وراحوا. ايش هالحكي؟ ليش اخذوها؟ ما بعرف والله ما بعرف، وانا هلا كنت عم بلبس المانتو لحتى اروح شوفها. لا بركي هون انت. اها، يعني الخانم قالت لك كل شيء. عائلتي ما بتخبي علي شيء. بتعرف يلي عملته انت وعناصرك يا حكمت باشا، هذا مو مرجلة، والله لا تندم عليه. اسمعوا لك، أنا لهلأ ماسك أعصابي منيح وماني محسبك زلمة واقف قدامي. بأدعي لربك إني ما غضبت عليك وحطيتك أنت التاني براسي. روح روح على بيتك وانسى إنه إلك مرة، وإذا في عندك شرف وناموس بطلع. ولك أنا فيني شرف وناموس أكتر منك. أنت لازم تتربى وتعرف منيح كيف تحكي مع أسيادك. خدوه. رفضتني إلي وأخذت هالولد. فعلا النسوان ناقصين دين وعقل. عقل يق. يا غزالي كيف عني أبعدوك، شتت شملي وهجري عودوك. قوم تقبرني، أذن العشاء، صار لازم تروح على البيت. تسلم لي هالصوت الحلو. صح النوم. صحي بدنك. وردة. يا عيون وردة. نادي لي ابن عمي. حاضر ابن عمي وسيدي وتاج راسي من فوق. الله يرضى عليكي ويحن عليكي.